انا ياد تزنقني الزنقه السودا دي وابقى قاعد مستني نتيجه ماتش مصر والراس الاخضر ولا ماتش غانا وموزمبيق. انا ياد اتزنق الزنقه السودا دي بعد ما كنت منيمها كلها من المغرب ياد. انا ياد تمشي بيا وتسرح بيا كده وتنيمني ننا. انا ياد اهلا يا عم. السلام عليكم حبايبي واخواتي جمهور القهوه، يا رب تكونوا بخير ويا رب اكون وحشتكم زي ما انتوا وحشتوني. فيديو النهارده هنتكلم فيه عن ماتش بكره اللي بين مصر والراس الاخضر، وعن اهم نقط قوة وضعف فريق الراس الاخضر، وعن ازاي مصر تلعب قدام الفريق ده وازاي نقدر نكسبها ان شاء الله، عشان للاسف نقدر نوصل للمركز الثاني في المجموعة ونصعد لدور ال 16 في كاس افريقيا. لكن قبل ما نخش في موضوع انا عايزك تصلي على سيدنا محمد عليه افضل الصلاه والسلام، وما تنساش تدعم اخوك باللايك وتعمل سبسكرايب للقناه وتفعل زر الجرس عشان نتابع مع بعض مشوار منتخب مصر في بطوله افريقيا. ويلا بينا نخش في الموضوع على طول. نخش في الموضوع. شوف يا حبيب اخوك، منتخب راس الاخضر وان كان مش من المنتخبات اللي ليها تاريخ كبير في بطوله افريقيا وليها تاريخ كبير في الكوره في افريقيا، لكنه بيأدي بطوله السنه دي بتقول ان هو عايز يروح بعيد وبعيد قوي في البطوله. منتخب شرس بيلعب باسلوب هجومي، منتخب زي ما انت عارف هو اكتر فريق لم نقط في المجموعه لغايه دلوقتي ب6 نقط، وكمان اكتر منتخب سجل اهداف ب5 اهداف. ال5 اهداف اللي منتخب راس الاخضر سجلها سجل فيهم هدفين في غانا و3 في موزمبيق، وال5 اهداف سجلهم 5 لعيبه مختلفه. اول هدف سجله في منتخب غانا كان عن طريق تسديده من خارج المنطقه، الحارس صدها ردت للعيب راس الاخضر اللي قدر يعمل عليها فولو اب ويسجلها في الجول. اما الهدف الثاني فكان ثرو طاير من فوق مدافعين غانا وصل لمهاجم راس الاخضر اللي قدر يلعبها بالعرض لزميله اللي قدر يحطها في الجول بسهوله. في مباراه موزمبيق بقى اول هدف سجلوه كان من تسديده من فاول من نص الملعب تقريبا، لعيب راس الاخضر شاط صاروخ وحارس موزمبيق ما توقعهاش فخبطت في ايده ودخلت. اما الهدف الثاني في مباراه موزمبيق فلاعيبه راس الاخضر ضغطت على دفاع موزمبيق وقطعت منه الكوره في منطقه الجزاء وقدرت تسجل الجول الثاني. الجول الثالث بقى كان من تسديده صاروخيه في المقص من خارج منطقه الجزاء، رشت في قلب جول موزمبيق ما طلعتش. معنى الكلام اللي انا بقوله لك ده ان منتخب موزمبيق سجل 3 اهداف من ال5 اهداف بتوعه من تسديدات من خارج منطقه الجزاء من نص الملعب تقريبا. معنى ده ان منتخب كاب فيردي منتخب قوي جدا على مستوى نص الملعب، بيقدر يضغط على الخصم بتاعه بشكل كويس، بيقدر يستخلص الكرة بسرعه وبيقدر يسدد بشكل ممتاز من بره منطقه الجزاء. طيب الناحيه الثانيه احنا كمنتخب مصر نعمل ايه قدام حاجه زي كده؟ اللي نقدر نعمله في حاجه زي كده ان احنا ندعي ربنا ان روي فيتوريا ما يبتديش بمحمد النني الماتش ده، لان ماتش زي ده اللي احنا نكون محتاجينه في نص الملعب ان يكون عندنا نص ملعب قوي، نص ملعب جامد في الالتحامات، بيقدر يستخلص الكرة بسرعه وما بيسيبش مساحات للخصم انه يستلم براحته ويشوط براحته، لان الشوطه منهم بترشق. فوجود محمد النني بصراحه هيصعب الموضوع جدا وهيخلي فيه مساحات للمنتخب كاب فيردي انه يستلم ويسلم ويشوط زي ما بنقول. فلازم نلعب ب3 نص ملعب اقوياء، وانا ارجح ان نص الملعب بتاعنا يكون بيتكون من مروان عطيه وحمدي فتحي وامام عاشور. ويا سيدي لو مروان عطيه ده انت زعلان منه وشايفه كخه ووحش، لاعب مهند لاشين كان بياخد وقت في بطوله افريقيا الدوره اللي فاتت مع كارلوس كيروش، لعبه يا عم البطوله ديت يمكن يعمل حاجه، بس بلاش النني ضعيف جسمانيا، ما بيقدرش يستخلص الكرة بقوه وتمركزه سيء وبقاله 3 سنين ما لعبش كوره، ظروفه وحشه قوي. النني ما ينفعش اساسي نهائي. اهم حاجه واكتر حاجه محتاجينها قدام كاب فيردي هي استخلاص الكرة بسرعه واننا ما نسيبش مساحات في نص الملعب تماما. لو ده حصل باذن الله نقدر نكسب بسهوله. ليه بقى لو ده حصل نقدر نكسب بسهوله؟ اقول لك لانه ببساطه دفاع كاب فيردي دفاع مش قوي، دفاع سهل ان احنا نتعامل معاه ونقدر نخلق فرص قدامه ونقدر نروح للجول كتير، خصوصا ان هم وحشين جدا في الكور العرضيه، والكور العرضيه ده السلاح اللي روي فيتوريا بيعتمد عليه زي ما شفنا في الماتشات اللي فاتت. روي فيتوريا كان طول الوقت بيجمع اللعب ويرمي الكوره عند محمد حمدي اللي بيلعب عرضيه تقريبا من نص الملعب عشان اي حد يقابلها ويسجلها، لكن يمكن ده يكون ما حصلش غير في جول واحد، لكن انا شايف ان هو ممكن يحصل بسهوله قدام كاب فيردي. كل اللي احنا محتاجينه ان احنا نستخلص الكرة زي ما قلت من نص الملعب ونبتدي ننقل لعبنا ونبتدي نلعب في كور عرضيه ونبتدي نضغط عليهم في منطقتهم، وان شاء الله باذن الله هنطلع بال3 نقط وهنطلع بالمركز الثاني. الحقيقه حاجه تحزن قوي ان احنا نكون في مجموعه زي ديت وكل اللي احنا بنسعى له ان احنا نطلع مركز ثاني.
لكن هقول لك ايه، يعني اللي حصل حصل خلاص، ولا يفيد بشيء البكاء على اللبن المسكوب. كانوا مع ذلك ان شاء الله لو صعدنا مركز تاني الموضوع مش هيكون صعب ومش هيكون وحش قوي، لاننا هنلعب المركز التاني من مجموعه المغرب. مجموعه المغرب معاها فيها الكونغو، تنزانيا، زامبيا، 3 منتخبات نوعا ما متوسطه، مش منتخبات قويه، ونقدر ان شاء الله باذن الله نتعامل معاها لما ان شاء الله نصعد لدور ال 16. لكن برضه ارجع اقول لك ان ده هيتوقف على لعب واداء اللعيبه في ماتش الراس الاخضر اللي هيديهم ان شاء الله، المفروض يكون اول فوز لينا في البطوله ويديهم الثقه بعد كده ان هم يكملوا لعب واداء اللعيبه في رغبتهم في الفوز ورغبتهم ان هم يكونوا عايزين يعملوا حاجه لمنتخب بلدهم والشعب والجمهور بلدهم اللي طلعان عينه وراهم بصراحه. زي ما احنا عرفنا وتاكد بشكل رسمي ان محمد صلاح مش هيلعب ماتش الراس الاخضر ومش هيلعب الماتش اللي بعديه في دور ال 16. اللعيبه اللي موجوده في الملعب لازم نشوف منها الاداء والروح اللي احنا شفناهم في الشوط الثاني في ماتش غانا، مش هنقبل باقل من كده، لان هو ده اللي هيخلينا نقدر نكمل في البطوله اللي بعد. تشكيل المنتخب وتشكيل روي فيتوريا انا شايف من وجهه نظري ان هو المفروض يبدا من حيث انتهى في مباراه غانا. يعني طبعا الشناوي في حراسه المرمى، على اليمين عمر كمال، وعلى الشمال محمد حمدي، وفي القلب حجازي ومنعم. نص الملعب هيتكون من 3 لعيبه هم مروان عطيه وحمدي فتحي وامام عاشور من غير النني، ابوس على ايدك من غير النني. اما في الهجوم هيكون عندنا مصطفى فتحي، مصطفى محمد، وعمر مرموش. ال3 دول لعبوا شوط جامد قوي قدام غانا، وانا شايف ان هم يستحقوا يلعبوا قدام راس الاخضر. لكن لو مصطفى فتحي ما لعبش وزيزو لعب فده هيدي افضليه كويسه، لان زيزو متميز جدا في العرضيات وبيلعبها بشكل ممتاز. فسواء كان زيزو او مصطفى فتحي انا شايف ان الاثنين ان شاء الله باذن الله هيلعبوا ماتش كويس، والاهم من ده كله باذن الله بعد توفيق ربنا الروح والاداء في الملعب هو ده اللي يقدر يخلينا نكمل في البطوله ونوصل للنهائي، وان شاء الله باذن الله نحقق البطوله. ده كان رايي ودي كانت توقعاتي للمباراه، لكن الاهم من كده ان انا اسمع توقعاتك في التعليقات واسمع رايك منتخب مصر ممكن يروح لحد فين ان شاء الله باذن الله في بطوله افريقيا. كمان يا حبيب اخوك ما تنساش تشترك في القناه وتفعل زر الجرس عشان نتابع ونشوف مع بعض منتخب مصر هيوصل لحد فين في بطوله كاس الامم الافريقيه السنه دي. والاهم من ده كله اوعى تنسى اللايك، واوعى تنسى الشير، واوعى تنسى اشوفك دايما بخير.